السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معي فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شكل من أشكال غرزة الزجزاج بشكل بسيط جدا وسهل باستخدام غرزة العمود بلفة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير، أو ممكن نستخدمها كمان لعمل كوفية أو بلوزة، وكمان ممكن نستخدمها لعمل شال مستطيل وحاجات كتير جدا ممكن نستخدم غرزتنا النهاردة فيها. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مجموعة من الألوان مع إبرة رقم 3.5 ملم. ممكن تعمليها سادة وممكن تعمليها ملونة زي ما انت شايفة، طبعا بطريقة سهلة جدا وبسيطة. أول حاجة طبعا لازم نعرفها عن غرزتنا النهاردة هي عدد سلاسل البداية. عدد سلاسل البداية لغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 12. بتفضلي تضاعفي رقم 12 12 12 لغاية ما توصلي للمقاس المحدد طبعا المطلوب معاكي. طيب بعد كده برتفع، بس مش بعتبرهم من المضاعفات، برتفع 3 سلاسل وبعتبرهم اول 3 سلاسل بيكونوا معايا اول عمود بلفة موجود في السطر الاول. طيب هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنسيب مسافة من الخيط ونلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل الف الخيط واسحب واخرج، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هبتدي اكون مجموعة من السلاسل. انا كده عندي حلقة على الابرة، عشان اكون سلسلة بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ارجع تاني اكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. نكرر كمان مرة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بالشكل ده انا كررت 3 مرات، لكن انتوا هتكرروا عدة مرات على اساس المقاسات اللي انتوا طبعا بتشتغلوا عليها. بعد كده هرتفع. انا هنا عندي السلسلة الاخيرة دي هتعتبر اول فراغ هشتغل فيه. هنرتفع بعدها 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلفة اشتغلته فوق الفراغ بتاع الغرزة بتاعتي اللي كانت الاخيرة. بقت رقم 4 عندي دلوقتي بعد ما اعد 1 2 3. رقم 4 هي اللي ببتدي اشتغل فيها تاني. اول فراغ بشتغل فيه مرتين، واخر فراغ في السطر بتاعي كله بشتغل فوقيه مرتين. طيب انا هنا اشتغلت عمود بلفة، في نفس الفراغ هدخل واشتغل كمان عمود بلفة. بشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة بقى اصبحوا حلقتين. بسيب 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. كده مع بعض اشتغلنا في اول فراغ اللي هو الفراغ رقم 4، اشتغلت فيه مرتين. اول مره هي ال3 سلاسل اللي فوقيها على طول، وتاني مره هو العمود بلفه بشكل طبيعي. طيب بعد كده هشتغل 4 اعمده على 4 فراغات هيقابلوني كده. 1 2 3 4. بعد ما اشتغلت 4 فراغات هسيب من تحت، انا من فوق ما اخدت السلاسل اوكي يا بنات، من تحت هسيب 1 2 وهلف الخيط على الابره، وقلنا هنسيب 1 2 ونروح لرقم 3 واشتغل عمود بلف. بعد منه كمان 4 بحيث المجموع عندي يكون 5 في المجموعه دي، يبقى كده 1 وبعده كمان عمود يبقى 2. ملحوظة انا لما سبت سلسلتين من تحت من فوق ما خدتش سلاسل خالص، زي ما احنا شايفين الاتنين مجموعين مع بعض في فراغ واحد، مش في فراغ واحد عفوا، في مكان واحد اقصد، يعني اللي هي الزاوية بتاعتي بتديني شكل الزجزاج زي ما احنا شايفين. كده 1 2 3 4 5. بعد ما اشتغلت 5 غرزة عمود بلفة، احنا هنا طبعا الزجزاج بتاعنا كان لتحت، سبت سلسلتين من تحت. المرة دي مش هسيب من تحت اي فراغات، بس من فوق هاخد سلسلتين 1 2، واروح اشتغل كمان 5 غرزة عمود بلفة. والغرزة الاولى اللي هشتغلها هتكون اللي بعد اللي انا اشتغلتها على طول. يعني لما سبت سلسلتين من تحت ما اخدتش اي فراغات من فوق، ما اخدتش سلاسل من فوق. لكن لما اخدت سلسلتين من فوق مش هسيب بكرر تاني، مش هسيب فراغ من تحت، مباشرة بروح للفراغ اللي بعد اللي انا اشتغلت فيه واشتغل اول عمود عندي من ال5 اللي جايين. كده 1
2 3 4 5. بعد ما اشتغلنا 5 غرزة عمود بلفة من تحت تاني هرجع اسيب سلسلتين من فوق، مش هاخد سلسلة، هسيب بقى من تحت 1 2 واروح اشتغل 1 2 3 4 5. طيب بعد ما خلصت ال5 دول بعمل ايه؟ المرة دي بقى باخد سلسلتين من فوق 1 2 وهروح اشتغل فين؟ احنا بعد ما بنسيب، بصوا، مرة بيكون عندي الزاوية من فوق ومرة بتكون من تحت. هروح اشتغل في الفراغ اللي جاي على طول 1 2 3 4 5. اخر مرة كنت واخدة السلاسل من فوق، يبقى المرة دي هلف الخيط على الابرة وهسيب بقى 1 2 واروح اشتغل في الفراغ اللي بعدهم 1 عمود وبعده كده 2 عمود 3 4. زي ما ابتديت ب4 عمود في بداية السطر، بعد طبعا العمودين اللي احنا بنشتغلهم في البداية، بردك بختم ب4 عمود عندي هنا، وفي النهاية خالص بشتغل في الفراغ الاخير غرزتين عمود بلفة في نفس الفراغ 1 عفوا 2 ببتدي اشتغله بس بغير فيه اللون الجديد. طيب بنغير اللون في غرزة العمود بلفة ازاي؟ في نهاية السطر بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل في نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واسيب اخر حلقتين. بالشكل ده خلاص اتكون معايا شكل الزجزاج، ونبتدي نجيب اللون الجديد بتاعنا. بقفله بردك عقدة بداية، ادخل واقفل عقدة بداية، هسحب اللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة زي ما احنا شايفين، وابتدي ارتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية بالشكل دوت. الخيط ده هسيبه هنا لان انا السطر اللي جاي هغير اللون بردك، وارجع في السطر اللي بعده اسحب الخيط ده من هنا. لكن ايه هسحبه معايا؟ انا عندي هنا بقى دلوقتي حرف في زي ما احنا شايفين، او رقم ال7 زي ما بتسموه، وتحت كل حرف في بيكون عندي فراغ صغير وفراغ كبير. الفراغ الكبير مش هو ده اللي بشتغل فيه، بشتغل في الفراغ الصغير قوي ده. شايفين الفراغات الصغيرة دي؟ هي دي اللي انا بدخل اشتغل فيها، وبيكون عندي الضلعين على الابرة، الامامي والخلفي، الفرونت لوب والباك لوب. هجيب بقى الخيط اللي انا ضفته الجديد دوت، طرف الخيط البسيط دوت، عشان ما يكونش الشكل وحش معايا. شايفين؟ بجيبه في ظهر حرف الفي بالشكل ده. طيب برجع اكرر الغرزة بتاعتي كلها، هي تكرار لسطر واحد بس، برجع اكرر نفس اللي انا عملته في السطر اللي فات. احنا طبعا اشتغلنا 3 سلاسل، وفوق نفس الفراغ الاول هدخل وهشغل كمان عمود بلف. طيب ارجع اشتغل 4 غرزة عمود بلفة على 4 فراغات جايين. 1 2 3 4. طيب بعد ما اشتغلنا 4 هبص الاقي نفسي من تحت مكان، شايفين الزاوية دي اللي كنا بنسيب فيها سلسلتين من تحت؟ بردك فوق هسيب فراغين 1 2 واروح اشتغل 5 غرزة عمود بلف. 1 طبعا الخيوط الزيادة دي في النهاية بنقصها. 2 3 4. طيب انتي قلتي يا رندا هنشتغل 5،
الخامس ده هنشتغله فين؟ شايفين السلسلتين اللي تحت دول؟ هدخل داخل السلسلتين، هشغل خامس عمود عندي من تحت السلسلتين كده. بصوا بلف الخيط وبدخل من تحت السلسلتين، اسحب الخيط بتاعي واكمل الغرزة بتاعتي. يبقى كده رقم 5. بس كده لا، وسلسلتين كمان، 1 2، وابتدي اشتغل في نفس الفراغ فوق السلسلتين كمان عمود. بس العمود المرة دي بيكون اول واحد من ال5 اللي هشتغلهم هنا يا بنات زي ما احنا شايفين. بصوا هكمل. يبقى انا كده اشتغلت اول عمود من ال5 اللي على اليسار في مكان السلسلتين اللي تحت. يبقى كده 2، ده اول عمود عندي من المجموعة اللي تحت، بس اول عمود عندي من فوق هنا هيكون داخل السلسلتين. نبتدي نعد 2 3 4 5. طيب نبص بقى للفراغات اللي عندنا تحت. هنبص نلاقي عندي هنا عمود وهنا عمود. زي ما انا طبقت في الزاويه اللي تحت دي كنت بسيب سلسلتين، هنا هسيب فراغين 1 2. من فوق ما بسيبش حاجه خالص، ما باخدش سلاسل، بلف الخيط على الابره مباشره، بسيب 1 2 وبدخل في رقم 3 وبشتغل. عفوا كده 1 2 3 4 4. وبعد كده هيقابلني السلسلتين، بكمل بقى فيهم رقم 5. يبقى كده رقم 5 داخل السلسلتين وبعديهم سلسلتين تاني عشان اشتغل فيهم زاوية فوق بنفس الطريقة. 1 2، وهبتدي اشتغل اول واحد من ال5 اللي على اليسار داخل السلسلتين برضه. يبقى كده 1 2 3 4 5. اشتغلنا 5. اخر عمود بسيبه من هنا، واول عمود من الجهة التانية بسيبه بردك، يبقى بسيب فراغين. وبعد كده 1 2 بروح اشتغل 1 2 3 4. طيب اخر عمود هبص الاقيه جايب كيرف مايل، لانه تالت سلسلة ارتفاع في السطر اللي فات. في تالت سلسلة ارتفاع بعد 1 2 3، بدخل في ضلعين منها واشتغل عمودين في فراغ واحد. كده 1 2، بندخل ونلف الخيط ونخرج من حلقتين بس، واسيب ايه الحلقة التالتة وابتدي. بصوا بقى شكل الغرزة بتاعتنا بدأ يوضح ويكون قد ايه جميل ومميز وسهل وبسيط جدا في نفس الوقت. طيب هنجيب بقى اللون الجديد. واسيب مسافة وابتدي الف الخيط بالشكل دوت واقفله عقدة بداية. بسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، وبرتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. وزي ما احنا طبعا عملنا في هناك، هناخد معانا طرف الخيط الصغير ده بس، وفوق اول فراغ هو بدخل تحت حرف الفي، وبخلي معايا طبعا خيط البداية اللي هو احنا بنخفيه معانا، واشتغل عمود بلفة تاني. يعني بنعمل تزايد على اول غرزة موجودة عندي. تاني هرجع اكرر بعد الغرزة الاولى بشتغل 4. يبقى كده 1 2 3 4. طيب بعد ال4 بنعمل ايه؟ بصوا بقى تحت عندي الزاوية هسيب فراغين، بسيب 1 2 واروح لرقم 3 وبشغل عمود، وبيكون اول عمود عندي من ال5 اللي انا ايه طبعا بروح اشتغل. يبقى كده 1 2 3 4. طيب حد فاكر رقم 5 كنت بشتغله فين؟ كنت بشتغله في السلسلتين اللي موجودين عندي هنا، هو ومعاه كمان سلسلتين ومعاه كمان اول عمود من ال5 اللي على اليسار.
يبقى داخل السلسلتين اللي هيقابلوني بشتغل واحد عمود اللي هو تكملة رقم 5 عندي هنا. بعد كده باخد سلسلتين، واحد اتنين اللي هي الزاوية اللي هشتغل فيها فوق بنفس الطريقة، وتاني في نفس الفراغ بشتغل عمود اللي هو اول واحد من ال5 اللي على اليسار، وبفضل اكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، وبيطلع معاكي احلى مفرش او احلى طبعا بطانية بيبي. وكمان تقدري تعملي منها زي ما اتفقنا مع بعض شال مستطيل او كوفية او بلوزة، وممكن نكون منها حاجات كتير جدا. دي كانت فكرة الفيديو بتاع النهاردة، شكل من اشكال غرزة الزجزاج. وغرزة الزجزاج ليها اشكال كتير جدا ان شاء الله هنشرحها مع بعض واحدة واحدة. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعي النهاردة ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو طبعا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وبرضك هاكد عليكم احنا بنفضل نكرر سطر رقم 1 زي ما احنا شفنا مع بعض كده، لان شغلنا كله بيكون تكرار لسطر واحد. ما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا كمان زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.